دكوري جريلو جريلو، هي خنيسي خنيسي خطيرة، والكرة وهدف سعد بقير، سعد بقير، هدف الترجي يحقق السيناريو في وقت أفضلية الأهلي وفي وقت عدم وجود الترجي. 1-0 من سنوات ما سبقناش في التهديف، وهدف باش يقلب الادوار، هدف باش يقلب الادوار، لانه مستحيل الترجي يكون سيء مثل الشوط الاول. الله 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 على السبق والاسبقيه، كولي ياسين سعد بقير، كرة ما تضيعش حتى في ال filet، allez allez سعد في ال filet، سعد بقير قلت لك يلزم يطير وطار بقير. 1-0، 1-0 للترجي الرياضي التونسي. يلا courage جريت تجيبوها، خلاص الصعب صار تكتيكيا. ما لقيناش رواحنا في الشوط الاول، ما لقيناش رواحنا في الثنائيات، ولكن لقينا رواحنا رابحين واحد بلاش. الان ال coupe ما تبات كان في رادس بقدره السميع العليم. الكره هيا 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 الترجي ببكير، يرحم والديك يا بكير، طير يا بكير، طير طير يا بكير، طير. 2 بلاش، 2 بلاش، ولعت شعلت الترجي برجاله، الترجي برجاله، تاريخك يشهد بيك، ما نتكلمش، جمعية عريقة اللي قالها ما كذبش. 2-0 بذكريات عيسى حياته، الترجي خذاته، 2 بلاش، 2 بلاش، الكاس للرجال، دربالي ولا اروع، وبكير رجل النهايات. يا بدري اعطيه، بدري اعطيه، بدري اضرب يا بدري، الهدف الثالث، الهدف الثالث، خلص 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 خلص، كما انت كبير يا ابن الخضراء، كما انت كبير يا ابن الخضراء، كما انت كبير يا ابن الخضراء. 3-0، تغيرت الأسماء، تغيرت الأجيال، وتونس دائما برجالها، ديما وين متروح الخضرة برجالها. 3-0 يا بدري، شوف الكورة على عاشور، شوف البدري.